يا هاجسي عزز هجومك بالدفاع، ويا شاطي الراحة يا ذا الدر النفيس، حاول تسجل لي براءة اختراع ولا توصل مير صوتي للرئيس. لو كان تصريحي هذا لما يذاع يمكن يورطني مع رجال البوليس. أنا لقيت أفضل علاج للصداع، والاكتئاب ملازم الحظ التعيس. اعنى الدراما بعد فوري وانقطاع، خصن دراما الترك مغوين الجليس. تدرون ما تعني سنوات الضياع يا شلة مهند ويا شلة لميس؟ تدرون ما تعني سنوات الضياع يا شلة مهند ويا شلة لميس؟ وقت الضياع الحق بين الناس ضاع، في ليلة الجمعة وفي ليلة خميس، وحنا ورقة وما البتاعة والبتاع، نشرب من البيبسي وناكل في التميس. ما هو مسلسل صيع قدر المستطاع، لابو مهند زفت لابو هلميس، تأليف واحد نذل والطاقم رعاع والمنتج ورعين والمخرج إبليس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير. يتوم هاك البوك والجوال واخذ الباسبور وبطاقة الأحوال والبزنس ورقم حسابها، وارسل على الأخوة مسج للعلم، دام العلم نور ما للطيور لا تعانك في السحاب أسرابها. إن طحت في خط انتبه، مثواي في قسم المرور، وإن عشت تلبس لحيتي سترة نجاة أشنابها. عانى المحيط الأطلسي هاجت بها مواج البحور، قاعد تزلزل واقترف ضغطه ذنوب أعصابها. سطر بها الميدان واعلن 1 2 3 4 وطلع خفير البحر مفتاحه وفك أبوابها. وتصادمت صلفات موجه بالجماجم والصدور، وتطايرت مثل الشظايا روسها ورقابها. غزال مده مع بنات الريح داعبها الغرور، وحوش جزرف في سراها كشرت بنيابها. لكن سواء نجمة الأمواج عادت للظهور، ولا المحيط استدرج أمواجه وناخر كابها، جت باخرة شعري تدف الموج برياح الحضور، منشيتها الرنان شب النار يا شبابها. جت باخرة شعري تدف الموج برياح الحضور، منشيتها الرنان شب النار يا شبابها. وانعاش راسي والله الترسيب ميناء العبور، لو بلل المد شرب الكامل وبلخ شابها. أدري بأن البحر مرتع خصب لأصحاب القبور، وخمس البوارج ما يحيد عن الهدف مضرابها. مرعذة بل الذات تروي ذائقة سبد الجسور، لا خيلت مزنة شهية واستهل العابها. وقبل تقول لي استرح دع كورة الدنيا تدور، وقبل لقول الشاذلية تحتري شرابها، خلك معي لحظة نشوف الجرح ونثير الشعور، ونعيد صفحة نتواقعنا وخدمة وابها. راحت فلسطين وبكت بغداد وقفت دارفور، واليوم رابعة الثلاثة اسمع نعيق غرابها. قضية المرأة طعنها الغرب بأقلام الذكور، وأوراق ناثيها من الحسرة شكت لكتابها. تقول أنا في عالم الإسلام عملة لن تبور، وعمود خيمة مجتمع صالح ونصف أطنابها. أنا على رأس العمل ماني على بند الأجور، وام تمثل مدرسة وأبنائها طلابها. داخل نطاق الدين والأعراف أمارس كل دور، واحمل عصا الحرية القصوى وهش ذبابها. يا الغرب في تال الزمن قل لي ورسيلك حدور، ما تدري ان البنت عورة الستر هاجي البابها. قم بس قم مالك علينا فرض، ودمانات فور فرضك على هامة تصفق لك ترفع كابها. حنا نقول ان ننسى مصنع رجالات العصور، والرجل سلة سيف والمرأة مشد انصابها. عزوة وغى شعرة وجه ومسها عصوف جور، عقب صبي من وريده ما يرشخ ضابها. وتعدد الزوجات ما هو بلك لطوال الشبور، العدل ساسه والعنوسة في نحرها صابها. واللنت بوي فريند يا غربي وضايع ومعثور، وزوجتك كرل فريند والقانون وتسبابها.
ولا انت بوي فرند يا غربي وضايع ومعثور، وزوجتك كرل فرند والقانون وتسبابها. يا مسلمة يا يعرضية سمعتك باقت زهور، لا مرها نفحلها والعابر تفوح اطيابها. والغرب يبغى الورد يذبل والمحارم في دبور، وحدة عصت والثانية يحلم بنزع حجابها. نار التلظى بالتبرج والوية جمر السفور، وكوم احطب فتنة وغزو الدين عود ثقابها. وسلامتكم. مشكور.